يسعد لي أوقاتكم أحلى متابعين. فيديو اليوم طبق شهي كتير وصحي كتير، هو المتومة. تابعوا الفيديو لتشوفوا التفاصيل. بالنسبة للمتومة المكون الرئيسي فيها هو الكوسة. طبعا الكوسة كتير نافعة وصحية ورح نعملها بطريقة بالزيت، وبتقدروا تستعملوا حبة الكوسة كاملة، يعني نقطع الكوسة مثل ما هي طبعا بعد ما نغسلها. بس اليوم رح أورجيكم طريقة لمبدأ حفظ النعمة. نحن لما بنعمل محاشي معظم الصبايا وستات البيوت ما بيعرفوا هالطريقة، بيحفروا الكوسة بهالطريقة، بيطلعوا اللب وبيكبوه بيرموه ما بيستفيدوا منه. اليوم نحن رح نستفيد من اللب اللي جوات الكوسة ونعمله طبق شهي كتير هو المتومة. مثل ما شايفين أنا عم بحفر الكوسة، وهي طريقة حفر الكوسة. كمان للصبايا اللي بتحب تتعلم الطريقة، مثل ما شايفين أنا أخذت الطول وبعدها عم بحفر شوي شوي وبلف إيدي لحتى أطلع كل اللب اللي جوا الكوسة من غير ما أكسر الكوسة. هي اللب اللي رح يطلع عندي رح يطلع كمية، لأنه أنا رح أعمل كمية منيح من المحاشي. شايفين هي بالنسبة لحبة وحدة. رح يلزمنا كمان مكون تاني هو البصل، وهلأ عم بدي أقلي البصل مع معلقة كبيرة، شايفين معلقة كتير كبيرة من الثوم المهروس بزيت الزيتون، رح أقليهم مع بعض. رح أقليهم لحتى يدبلوا، بس أنا ما بدي يتحمصوا، بس يدبلوا شوي. بهالوقت بس بكون أنا قطعت الكوسة. وهلأ رح نشوف مع بعض طريقة تقطيع لب الكوسة. في عنا نوعين من اللب القاسي اللي بيكون بنقطعه بشكل دوائر، وفي عنا اللب اللي بيكون هو الأطراف اللي بتطلع من جوا الكوسة. شايفين بس بقطعه بهالطريقة هي، حتى طريقة يعني بسرعة بتصير. نحن بناخد كمية من اللب وبنقطعه هيك بهالطريقة هي. طعمته كتير رائع. هلا قلت لكم بنقدر نستخدم طبعا كل حبة الكوسة إذا ما بدكم تعملوا محاشي، وهي كمان كتير معتمدة. بس بالنسبة لإلي أنا بحب لب الكوسة لأنه بيطلع كتير رائع، وفي إضافة كتير بتعطيها نكهة رائعة. وممكن تستخدموا فيها الفلفل الحار حسب انتو كيف بتحبوا الطعام يكون. اذا طعام حار ممكن تستخدموا فليفلة حادة او حارة. وهون بنقطعها كتير ناعمة كمان، شايفين. وكمان ممكن نستخدم الفلفل الاحمر او الفلفل الاخضر او الاثنين مع بعض، كمان راح تعطيها نكهة كتير طيبة وقيمة غذائية اكيد اكتر. طبعا ممكن إضافة الفلفل بالأول مع البصل والثوم، أو مثل ما بعمل أنا بضيفهم بعدين لحتى ما تنهرس عندي حبة الفلفل كتير، لأنه الكوسة بيطول شوي على النار وبيطلع شوي من السوائل، فهيك بتصير عندي الفليفلة كتير كتير مهروسة. أنا بحب تكون إلها قرشة شوي. وهون ضفت معلقة من الدبس فليفلة أو معجون الفليفلة. كمان هون حسب انتو شو بتحبوا، ممكن استخدام الفلفل الحار أو الفلفل العادي اللي بس بيعطي لون ونكهة طيبة للطبق أو للمتومة. وبنحرك لحتى تختلط كل المقادير مع بعض، خاصة الفليفلة تدوب تماما. وبعدها بنتركها على النار لحتى تنشف، المي تبعيت الكوسة تنشف وبيضل عنا بس الزيت. طبعا بالنسبة للملح ممكن نضيف ملح بأي مرحلة من مراحل الطهي، ما بتفرق حسب الرغبة، رشة صغيرة أو نص معلقة صغيرة مو أكتر. شايفين هالطبق شهي صحي وسهل كتير، وبنفس الوقت لما بنعمل محشي ما بنكون عم نرمي لب الكوسة اللي ممكن يطلع معنا طبق شهي ورائع كتير. بتمنى تكونوا استفدتوا من فيديو اليوم وتجربوا هالطريقة لعمل أطيب طبق للمقبلات هو المتومة. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة لتصلكم إشعارات الفيديوهات، وفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. تقدروا تتابعوني على الفيسبوك والإنستغرام، وحساباتي موجودة بالديسكريبشن بوكس أو صندوق الوصف. مني إلكم أحلى وأغلى سلام.